صلوا على صدر الأمين مصطفى ما جاء إلا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا شافي المذنبين، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد نبينا شافينا مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد نبينا شافينا مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد نبينا شافينا مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد نبينا شافينا مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد نبينا شافينا مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد نبينا شافينا